بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد رحمه الله: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. فبالسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث بواسطة سيدنا وشيخنا فخر المحدثين رأس المحققين الشيخ نور البشر بن محمد نور الحق، جعله الله قدوة للمتقين وأسوة للصالحين، سماعا وقراءة وإجازة، عن الشيخ الإمام حجة الله على الأنام سحبان محمود قدس الله سره، عن خير العلماء العاملين الشيخ خير محمد الجالندهري رحمه الله تعالى، عن الشيخ محمد ياسين السرهندي نور الله مرقده أنه قال: حدثنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي طيب الله ثراه وجعل الجنة مثواه، قال: حدثنا قاسم العلوم والخيرات حجة الإسلام مولانا محمد قاسم النانوتبي، وشمس العلماء العارفين إمام أهل المعرفة واليقين أبو مسعود الرشيد أحمد الكنكوهي رحمهما الله تعالى قال: حدثنا العلامة الشهير الشاه عبد الغني بن أبي سعيد الدهلوي ثم المدني قال: أخبرنا الشيخ المكرم المفخم مولانا محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي قال: أخبرنا جدي أبو أمي الشيخ الأجل الحبر الأكمل الذي فاق بين الأقران بالتمييز سراج الهند الشاه عبد العزيز بن أحمد الدهلوي قال: أخبرنا والدي مسند الهند ومركز الأسانيد العالم الرباني الجامع بين الشريعة والطريقة قطب الدين أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي المعروف بمولانا الشاه ولي الله رحمه الله تعالى قال: أخبرنا الشيخ أبو الطاهر محمد عبد السميع بن إبراهيم الكردي ثم المدني قال: أخبرنا والدي الشيخ برهان الدين إبراهيم بن الحسين الكردي قال: قرأت على الشيخ صفي الدين أحمد بن محمد البدري القشاشي قال: أخبرنا أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشناوي قال: أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن حمزة الرملي عن شيخ الإسلام زين الدين أبي يحيى زكريا بن محمد الأنصاري الخزرجي أنه قال: قرأت على الشيخ الحافظ شهاب الدين أبي الفضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن أبي إسحاق إبراهيم بن أحمد عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الصالحي عن الشيخ سراج الدين الحسين بن المبارك الزبيدي ثم البغدادي عن الشيخ أبي البخت عبد الأول بن عيسى السجزي الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري عن مؤلف الكتاب الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث رأس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال: حدثنا أحمد بن إشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.